السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده نشرح لحضراتكم درس جديد وفكرة جديدة. النهارده نشرح لحضراتكم إزاي نعمل شكل حضراتكم شايفين الصنبة اللي حضراتكم شايفينها دي، وإزاي نعمل بيها ديكور جميل 3D أو ثلاثي الأبعاد. طبعا يا جماعة الأدوات اللي نحتاجها أدوات بسيطة جدا، نحتاج أي شكل دائري، أي شكل دائري متوفر عندك، يعني غطاء بالسلة زي ما حضراتكم شايفينها وغطاء حل أي شكل دائري أيا كان، ونحتاج قلم علشان نعلم بيه، ونحتاج مقص. هنشوف مع حضراتكم إزاي دلوقتي هنطلع الشكل ده من الكرتونة دي. قطعة الكرتون، طبعا قطعة الكرتون دي يا جماعة والصنبة دي مقاساتها 20 سم كده في 20 سم الناحية التانية، يعني مربع. هنجيب طبعا يا جماعة شكل دائري، هنثبت كده على الصنبة بتاعتنا بحيث يكون حافة الشكل الدائري متوازية مع حافة المربع بتاعنا، وهناخد خط زي ما حضراتكم شايفين. الناحية التانية نفس الحكاية، طريقة سهلة يا جماعة طبعا وبسيطة جدا للغاية، وتطلع معانا شكل ديكوري جميل جدا. هناخد علام كده زي ما حضراتكم شايفين، نفس الحكاية هنا، نفس الحكاية الناحية الثانية. باستخدام المقص هنبدأ نفرغ الأجزاء اللي هيطلع معانا للصنبة بتاعتنا زي ما هنشوف دلوقتي. طبعا يا جماعه بعد ما فرغنا قطعه الكرتون بتاعتنا هيطلع معانا للصنبه حضراتكم شايفينها دي. طبعا يا جماعه بعد ما فرغنا الشكل بتاعنا هيطلع معانا الشكل اللي شبه النجمه ده، هنعمل له ماسكه او يد علشان نعرف نتحكم فيه، نعرف نشتغل بيه. طبعا يا جماعه اشتغل مسدس الرش، لكن لو ما عندكش مسدس رش تقدر دايما تشرب عبوات الاسبراي. طبعا زي ما بنقول عبوات الاسبراي طبعا رخيصه مش مكلفه، يعني سعر العبوه حوالي 15 او 13 جنيه حسب المكان. جدار بالكامل بياخد حوالي 4 عبوات او 3 عبوات حسب المساحه. هنبدا طبعا نظل نشوف الشكل يطلع معانا. هنظلل بالاربع اتجاهات يا جماعه زي ما حضراتكم شفتوا. طبعا انا بظلل باللون الاسود لان الارضيه بتاعتي سيلفر تمام او رصاصي. انت طبعا ممكن تظلل باللون اللي حضرتك عايزه حسب لون الارضيه، المهم يكون لون التظليل اجمل من لون الارضيه. هنبدا طبعا يا جماعه الصف الثاني هنبدا بنفس الطريقه كده، هنثبت للصنبه تمام بمنتهى السهوله، يعني الطريقه ما فيهاش اي تعقيد. وكده يا جماعه زي ما انتم شايفين نكون حصلنا على الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، شكل جميل 3D ثلاثي الابعاد بطريقه سهله جدا منتهى السهوله. لكن طبعا يا جماعه احب انبه لو حضرتك تشتغل بعبوات السبراي ما تنساش تشتري معاك الكمامه، علشان عبوات السبراي بتكون ريحتها شديده. الدهان اللي انا شغال بيه ده دهان مائي بلاستيك مائي، فماليش اي ريحه ماليش اي اضرار. لكن اللي متابع طبعا يعرف ان انا لما اشتغل بالسبراي دايما بلبس الكمامه لان السلامه اولا.
لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير، تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس. نشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.